اليوم وياكم بأحدث موديلات دشاديش عراقية 2025، كلها أنيقة ومرتبة، فصالات تناسب جو الصيف بأقمشة ناعمة تخليج مرتاحة طول الوقت. كل موديل تصميمه متقن يخليج تحبين تلبسينه بكل مناسبة. القصات مريحة وتناسب كل الأذواق، سواء تحبين البساطة أو التميز. الألوان هادئة تناسب كل بشرة وتفتح النفس. الخياطة هنا تحكي عن ذوق عالي وتفصيل دقيق. الموديلات مناسبة لكل بنت تحب الأناقة مع الراحة. شوفوا كل قطعة شلون تعكس جمال وروح التراث العراقي. حتى الموديلات الأخيرة كلها فخمة وأنيقة. خليج دائما متألقا ومميزة ب style خاص بيج. إذا عجبك الفيديو لا تنسين ال like والاشتراك. شارك الفيديو ويا خواتك وصديقاتك، خلي الكل يستفيد. فصالك علينا دايما مع أحدث وأجمل الفصالات. استنونا قريبا بموديلات جديدة ومميزة. قولوا لنا رأيك شنو الموديل اللي عجبك أكثر، لأن الذوق الرفيع يكمل الجمال، وهذا اللي نركز عليه بكل فصالة. خليك فخورة بذوقك العراقي الأصيل. دعمك بال like والاشتراك يعني لنا هواي. فصالك علينا دايما عنوان الأناقة والجمال. ترقبوا كل جديد واحفظوا ذوقك رفيع.